هاي voiture، الله ça va. يبارك. لا، ركب مليح، ارقد ارقد داخل، ما تخافش، ارقد، voilà، زيد ارقد. اه، يكفي. استنى نجي نعاونو، وخر، دوك نوري لك كيفاش يركبوا في الطوموبيل. c'est bon، طوموبيل. ها نحي هذه، وخر شو، وخر شو، ها هذه نوخروها، هاي ارقد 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 ارقد، زيد كسل زيد كسل، ما تخافش، انا عندي l'anesthésie تاعك. هيا بلعي الباب، نتلاقاو من بعده. هيا روح، voilà، راه هنا، ها تتبلع، ما تخافش، عندي هنايا l'anesthésie تاعك باش نعاود نوضك. voilà، السياره راهي هنا، روحي ركبيتي، اركبي، voilà. أوف. voilà، انا عنده l'anesthésie، عنده، ما تخافوش ما تخافوش، هذا l'anesthésie وعنده باش يعاود ينوض réanimation كاش مشكل. ها راه يبان منا، ها وريه لهم، ها coucou، ولا وريه لهم، راهو هنا، وريه كاميرا راهي هنا، voilà راه هنا، voilà، زيد وريه لهم، ها راه هنا. كيسموه حقا ولا نسيت اسمه؟ تعرفوا اسمه ياك اللي جا معاه؟ كيسموه عبد القادر. عبد القا، عبد القا، راك مليح، راه هايل، راهو bien. هاو الميكرو نسيتوه لهنا، dommage. bon، السياره راهي هنا، سويفت راهي موجوده امامكم، السعر تاعها مليون. شفتوا كي راه à l'aise، ريح تماك، دوك نجيو في la fin تاع الحصه نجيو. هيا سعر هذا المنتوج، هذا ال produit هنا 1,427,000، la garantie 3 سنين فاطمه. ونتلاقاو مع المتنافسين تاعنا، راهم يستناو تاعنا بفارغ الصبر، والله العظيم راهم يستناو، حتى انت يا عبد القادر تستناهم حتى la fin، حتى اللي يجوا. voilà، بالك ان شاء الله.